Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Tahal Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wala didda wala nidda wala zawjata wala walada lah wala shabiha wala mathila lah wala jisma wala hajma wala jasada lah wala kayfiyata wala kamiyata lah. كان الله ولا مكان وهو الآن على ما عليه كان. تنزه ربي عن الجلوس والقعود وعن الحركة والسكون وعن الاتصال والانفصال. لا يحل فيه شيء ولا ينحل منه شيء ولا يحل هو فيه شيء لأنه ليس كمثله شيء مهما تصورت ببالك فالله بخلاف ذلك. ومن وصف الله بمعنى من معاني البشر فقد كفر. وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله ونبيه صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. ضاقت حيلتنا وأنت وسيلتنا أدركنا وأغثنا وأنقذنا يا رسول الله. أما بعد يا إخواني أحبكم في الله. هيا بنا نشكر الله عز وجل ونصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم بلفظ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا المكرم والمحترم مدير دار ASEAN الأستاذ طيب، والمكرمون والمحترمون جميع الأساتذة منهم الأستاذ ناصر الحق والأستاذ طيب والأستاذ عارفين والأستاذ وحيد. المكرمون والمحترمون جميع الطلاب حفظكم الله وجزاكم الله خيرا. يا إخواني أحبكم في الله. في هذه الفرصة الثمينة أريد أن أبين لكم علم أهل السنة والجماعة، لأن علم أهل السنة والجماعة مفتاح الجنة كما قال الشيخ العالم العلامة المحدث المفسر اللغوي هو عبد الله الهرري. هو قال علم أهل السنة والجماعة مفتاح الجنة. يا إخواني أحبكم في الله. الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أفضل الأعمال إيمان بالله ورسوله. يا إخوان، فهذه الآية الكريمة وهذا الحديث الشريف يدلان على أن أفضل الأعمال إيمان بالله ورسوله بالاطلاق، وأن أفضل العلوم
علم التوحيد، لأن علم التوحيد يتعلق معرفة الله ورسوله، وهما أفضل وأول المعلومات، كما قال الإمام أبو الحسن الأشعري إمام أهل السنة والجماعة، وقال: أول ما يجب على العبد العلم بالله ورسوله ودينه. يا إخواني أحبكم في الله، إذا سئلتم من هو أهل السنة، إذا سئلتم يا إخوان من هو أهل السنة، فجوابه أهل السنة والجماعة يعتقدون أن الله لا يشبه شيئا. الله سبحانه وتعالى لا يشبه من خلقه. الله سبحانه وتعالى ليس حجما كثيفا ولا حجما لطيفا. الله سبحانه وتعالى لا يحتاج إلى كل المخلوقات. الله سبحانه وتعالى لا يحتاج إلى السماء ولا يحتاج إلى الأرض ولا يحتاج إلى العرش، لأن الله سبحانه وتعالى قيامه بنفسه. معناه الله سبحانه وتعالى لا يحتاج إلى الشيء، والله سبحانه وتعالى مخالفة للحوادث. معناه الله سبحانه وتعالى لا يشبه الشيء من خلقه. يا إخوان أحبكم في الله، الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، ليس كمثله شيء. ما معناها؟ اسمعوا يا إخوان، معناها الله سبحانه وتعالى لا يشبه شيئا من خلقه، فالله سبحانه وتعالى منزه عن المكان والجهة والكيفية والكمية، لأن الله سبحانه وتعالى موجود بلا مكان. فلا يجوز أن يقال أن الله يجلس على العرش، هذا الضلال، كما قال الإمام الشافعي، رواه المعلم القرشي في كتابه نجم المهتدي ورجم المعتدي. الإمام الشافعي يقول: من قال أو اعتقد أن الله جالس على العرش فهو كافر. وقال أيضا الشيخ عبد الغني النلبسي رضي الله عنه، هو قال: من اعتقد أن الله ملأ السماوات والأرض وأنه جسم قاعد فوق العرش فهو كافر وإن زعم أنه مسلم. يا إخواني أحبكم في الله، هذه عقيدة أهل السنة والجماعة. إذا كان يختلف من هذا فلا يقال له أهل السنة والجماعة. أو أهل السنة والجماعة يقولون الله موجود بلا مكان. هكذا مني، السلام عليكم ورحمة الله.